السلام عليكم، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وتكونوا ملاح. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد وفي غوسات جديده. اليوم جيتكم بهاد الوصفه تاع لي ميني كيك بالجوز والشوكولا. فريمون يجوا بزاف بنان، يجونا مشربين من الداخل مالغري كو ماناش رايحين نشربوهم. يجوا هايلين خفاف وميم بريزونطابل. تقدروا ميم تسربوهم في لي زيفينمون ديالكم ولا تسربوهم بور لي انفيتي. بلا ما نطول عليكم نروحو نديكوفريو كيف لي زانغريديون اي لا بريباراسيون تاع هاد لي ميني كيك. بور لي زانغريديون نحتاجو عندي هنايا 3 حبات ولاد الدجاج يكونوا دافيين، هنايا عندي 200 غرام تاع الزبده دايبه، وهنايا 200 غرام 200 غرام تاع السكر، هنا تاني عندي 200 غرام تاع لا فارين تكون مغربله بيان سور، هنايا عندي 30 غرام 30 غرام تاع كاكاو دو بريفيرونس تخيروا الكاكاو اللي يريح بالشوكولا، هنايا عندي اون بواط ولا 200 غرام تاع كريم فريش، وهنا كيف عندي 200 غرام تاع ان ميلونج بين شوكولا اولي وشوكولا نوار قسمتهم هكذايا مرصوات صغار، هنايا عندي اون بواط تاع ياغورت ناتور ياغورت طبيعي، هنايا عندي حفنه تاع الجوز فتتو هكذايا بشكل رقيق بشكل صغير، وهنايا عندي ان باكي تاع لا ليفور شيميك باكي تاع خميره الحلوه. سي فوز افي روماركي الا لو ماركيتو بريسك لي زانغريديون كامل مكيلين 200 غرام 200 غرام، عندنا صف ابار الحبيبات تاع ولاد الدجاج والكاكاو هنايا راني مستعمله 30 غرام. سينون فيما يخص الزبده ولو سكر ولا فارين لا كريم فريش اي شوكولا كيلتهم كامل 200 غرام. بسم الله نبداو لا بريباراسيون. هنايا كيما راكم تشوفوا معايا درت هادوك 3 حبيبات ولاد الدجاج في الريسيبيون كيما قلت لكم لازم يكونوا دافيين، نزيد عليهم هادوك 200 غرام تاع السكر 200 غرام تاع السكر، كيما راكم تشوفوا معايا بديت ندرب في لي زو تاعي مع السكر نطلعهم بيان بالباتور حتى لاباري ديالي تولي بلونش، حتى هذا الخليط يولي بيض ولو فوليوم تاعهم يزيد الحجم تاعهم يزيد. كي نضربوا بيان السكر ديالنا مع لي زو ويطلعوا مليح على شكل اون موس ولا على شكل رغوه، الكيك تاعنا حيجينا 100% ريوسي، يجينا 100% ناجح. طلعت بيان هاد لاباري ديالي كيما راكم تشوفوا حتى ولات لا كولور تاعها بلونش ولو فوليوم تاعها زاد. ضربوهم بيان شغل راكم رايحين نطلعوا لا جينواز، شغل رايحين نخدموا اون جينواز. بعد ما طلعتهم هنايا في هاد ليطاب راني رايحه نزيد هذيك 200 غرام تاع الزبده دايبه، فوالا خلوها تبرد شويه ما ديروهاش سخونه. نزيدوا عليها هذيك الباطا تاع ياغورت ناتور، كيما نقول لكم توجور لو ياغورت ناتور يخلي لنا لي كيك ديالنا شغل مشربين من الداخل، شغل مشمخين ماشي ناشفين ويتفتوا وحدهم ميتو. وتوجور نزيد نخدمهم غير بالباتور. هنايا سي بون لاباري تاعنا تاع الكيك طلعت وراني حطيتها دو كوتي، وهنايا رانا رايحين نخدموا كيف لو ميلونج تاع لا فارين مع الكاكاو. هنا كيما قلت لكم عندي 30 غرام تاع كاكاو 30 غرام، وهنايا 200 غرام تاع لا فارين. توجور هاد المواد الناشفه هاديا توجور لازم تغربلوهم. فوالا انايا لا فارين تاعي والكاكاو راهم مغربلين. فوالا نخلط الكاكاو مع الفارينه، درتو اون دو فوا قسمتو على زوج، نخلطوا بيان لازم تخلطوا الكاكاو مع الفارينه باش ينسجموا لكم مليح. كنت قادره ندير لا فارين وحدها في هاد لاباري مع الكاكاو، بصح لاباري تاعنا مش حتتخلط بيان، يبقاو هكذايا دي بتي غران تاع الكاكاو. كي ديروا هكذايا هاد لا ميثود الخليط تاعكم راه رايح يتخلط بيان. نزيد نكمل لا دوزيام بارتي تاع الكاكاو هكذا، وهنايا نزيدو هذاك الباكي تاع لا ليفور شيميك الباكي تاع خميره الحلوه، ونخلطوهم كامل كيف حتى ينسجموا لنا مليح. بعد ما نخلط هاد لي زانغريديون ديالي ناشفين هنايا نضيفهم على هذيك لاباري تاع لو كيك. كما قلت لكم سي امبورطون تصفوه. فوالا وهنايا غير بلو فوي مانيوال نخلطو كامل لا فارين كاكاو لا ليفور مع لاباري الاولانيه، فوالا حتى ينسجموا لنا مليح هاد لي زانغريديون، ونتحصلوا على اباري تاع كيك غو شوكولا. لاباري ديالي راهي واجده. فوالا هنايا اون ديرني راح نزيد لها هذوك الحفنه تاع الجوز اللي قلت لكم قسمتو مفتت. اللي حبت تعوضوا باللوز تعوضوا، اللي حبت دير دي كاكاوات كيف تقدر دير كيف يجيها
لو كيك تاعها بنين. سينو اللي حبيت تخليه سامبل ما كاش مشكل. توجور ونخلطوا بيان هاد الجوز باش يدخل لنا في لاباري ديالنا هكذا. ومام كي ناكلوا هاد لي ميني كيك نلقاو هادوك لي مورسو تاع الجوز ايباربيي لداخل، نلقاوهم مزربعين هكذا. ندخلوهم بيان في لاباري. وهاليك لا تيكستور اللي تحصلنا عليها تاع لو كيك ديالنا، ماشي ثقيله بزاف وماشي جاريه نون بلو، فوالا متوسطه موين. هايليك هنا كيما راكم تشوفوا بديت نعمر لي مول ديالي بالكيك بلاباري تاع لو كيك. فوالا انا اليوم استعملت هاد لي مول اللي جايين اون بابي كويسون، مخدومين بالبابي كويسون بورق الطهي ولا ورق الزبده، ما يلصقوش هايلين. فوالا هاهملي كيفاش يجوا، تلقاهم بارتو، يتباعوا بوكو بليس عند اللي يبيعوا دوزان تاع الكاطو، دوزان تاع الحلويات. واللي عندها دي مول تاع الحديد تخدم بتاع الحديد نورمال، كل وحده تخدم بواش عندها. فوالا بديت نعمر في هاد لي مول، ما تعمروهمش حتى الفوق باسكو لو كيك ديالنا راه رايح يطلع ويخمر بيان سور. هاد لو كيك يجي ما شاء الله، يجي بريزونطابل ويجي ميم بزاف بنين. فوالا يجي شغل مشرب مالغري كو حنا ماناش رايحين نشربوه، يجي بنين يجي بريزونطابل. تقدروا ميم تسربيوه حتى بور لي انفيتي ديالكم في بلاصه لي سالي تو. فوالا هكذا نعمروه اون ميم طون نستويوه باش لا فورم تاعو تجينا شابه. بعد ما كملت عمرت كامل لي مول ديالي بلا باغيا كيك، حطيتهم في لو بلاطو وشعلت لو فور ديالي على لافونس على 160 دوغري 160 درجه. راني رايحه ندخلهم يطيبوا، ما ياخذوش معايا وقت كبير باسكو كيما راكم تشوفوا الحجم تاعهم صغير. فوالا سي دي ميني كيك، لو كان جا كيك كبير ياخذ لنا الوقت حتى 45 دقيقه، مي هادوما نون كالكو مينوت ويكونوا واجدين. بالنسبه لا كويسون كل وحده ودرجه الحراره تاع لو فور تاعها. الوغ ندخلهم يطيبوا ونتلاقاو ان شاء الله بعد ما يوجدوا. كما سبق ليا قلت لكم انه لي ميني كيك ديالنا راح نخدموهم بالجوز والشوكولا. الوغ هنايا رانا رايحين نوجدو كيف اون غاناش او شوكولا. كما قلت لكم قبل في لي زانغريديون، هنايا عندي 200 غرام تاع كريم فريش، استعملت هكذايا باطا فيها 200 غرام 200 غرام. وهنايا عندي كيف 200 غرام تاع شوكولا. درت انايا ان ميلونج بين شوكولا او لي وشوكولا نوار، قسمتو هكذايا دي بتي مورسو باش يذوبوا لي فاسيلمون. اللي حبت دير غير شوكولا نوار دير، واللي حبت دير غير شوكولا اولي دير. انايا نحب نخلط الشوكولا نوار مع الشوكولا اولي، يعطيني ان تري بون غو. هنايا في لاكاسرول ديالي راني رايحه نحط هذيك لا كريم فريش على لو طون لي ميني كيك راهم يطيبوا. حنايا اون بروفيت ونخدموا لهم لا غاناش تاعهم. فوالا ديروها ا بتي فو، ما تخلوهاش حتى تغلي ولا تبدا دير هذوك لي بول، سي جوست خلوها تدفى. فوالا بعد ما دفات لي لا كريم فريش ديالي كيما قلت لكم تدفى برك، ما تخلوهاش حتى تغلي. هنايا نضيف عليها هذوك لي 200 غرام ولا هذاك لو ميلونج تاع الشوكولا، انا نخليها تذوب غير براحتها. الشوكولا دوك تم تذوب لنا باسكو لا كريم فريش راهي دافيه. فوالا الشوكولا ديالنا دابت، لا غاناش تاعنا راهي واجده. كيما راكم تشوفوا معايا راني نخلط في هذيك الشوكولا او دو فو. فوالا الفرن راهو طافي مانيش شاعله عليه النار هكذا، ونخلو هذيك الشوكولا دوب غير مع لا كريم فريش. وحنايا طافيين الفرن كيما شفتوا معايا. فوالا سينو لو كان تخلوه شاعل تبدا تنشف لكم وهذيك لا كريم فريش تروح فيها، ما تحبش بزاف السخانه. الوغ كيما قلت لكم اور دو فو. فوالا هكذا الشوكولا تاعنا دابت كامل، ما بقى فيها حتى مورسو، ولا غاناش تاعنا راهي واجده. خرجت ما شاء الله هايله بيان بريونت بلا ما زدت لها حتى حاجه. هامليك لي ميني كيك ديالي بعد ما طابو خرجتهم من الفوغ، خليتهم يبردوا شويه ودوكا كان راح نديموليهم معاكم. فوالا باش تشوفوا بلي بلا ما درنا الزبده وبلا ما رشينا المول تاعنا بلا فارين، فوالا وما يلصقوناش. فوالا شوفوا النتيجه اللي تحصلوا عليها، هاوليك شوفوا شحال طري هايل ما شاء الله وخفيف. فوالا نزيد معكم واحد تجبدوا غير هكذا فاسيلمون. فوالا حاجه خفيفه برك يديمولا بوحدهم.
فوالا شوفوا معايا فوالا ديمو لنا فاسيلمون. وشوفوا شحال طري. نديمو لي انايا لي كيك ديالي كامل نخليهم يبردوا ونتلاقاو باش نكلاصيوهم كيف. بعد ما خليت لي ميني كيك ديالي بردوا بيان فوالا هاملي كيفاش خرجوا باش تشوفوهم معايا. شوفوا خرجت لهم هذيك لا فيسور الوسطانيه، هذاك التشقاق، هذه اون بروف على انهم ناجحين. دوكا رانا رايحين نبداو نديرو لهم في لاكاناش وشوكولا كيف. بسم الله غير بلا كويير نبداو نكلاصيو هاد لي ميني كيك تاعنا. خلوهم يبردوا كامل، لازم يبردوا كومبليتوم باش ما يتعجنوا لكمش. فوالا نكلاصيوهم كامل كيما نكلاصيو نيمبورط كال غاتو. هكذا حطيتهم فوق لاكري يبردوا لي مليح. اون ميم طون ميم كي ندير لهم لو كلاصاج نعاود نريكوبيري هذيك لاكاناش اللي سالت لنا. فوالا ماشي مليح تبدلوا علاش نبدرو. هكذا خلوهم يتغلفوا بيان غير بلا كويير. فوالا سي تري فاسيل ا فير. هكذا نكملهم كامل نديرو لهم غير هكذا خفيف باش تحبط كامل هذيك لاكاناش الزايده. وقبل ما ينشفوا لنا كامل، قبل ما ينشفوا 100% هنايا نديرو لهم لا ديكوراسيون تاعهم كل وحده كيفاش تحب ديكوري. انا هنايا عندي حبيبات تاع الجوز لصقهم لهم من الفوق. خيرت الجوز بيسك لي كيك ديالنا اليوم فيهم الجوز والشوكولا. نتوما ديروا واش حبيتو وشي اللي قدرتو عليه. فوالا نكمل نديكوريهم كامل نخليهم ينشفوا بيان، نخلي لاكاناش ديالي تنشف بالطبع ونتلاقاو ان شاء الله نشوفوهم كيف في ليتاب فينال. هاهم لي ميني كيك ديالنا بالشوكولا والجوز في الشكل تاعهم النهائي. كملت لهم لا ديكوراسيون تاعهم وخليتهم نشفوا مليح كما راكم تشوفوا فيهم. جاو ما شاء الله هايلين بيان بريزونطابل. نوريكم حبه من قريب كيفاش جاتنا. فوالا شوفوا كيفاش تجي ما شاء الله خفاف كالريشه هايلين. فوالا ديك الشوكولا كما قلت لكم خليتها نشفت مليح. فوالا كيما راكم تشوفوا معايا لا بريباراسيون تاعهم بزاف سهله. لي زانغريديون كيف بزاف ساهلين ماشي حاجه مكلفه. صوف اللي حبت تنحي الجوز تعوضوا باي حاجه حبت معليش ما كاش مشكل. فوالا ولا حبت تخلي لي ميني كيك تاعها اوني سامبل تخليهم. هنايا نقسم معكم حبه نشوفوها كيفاش جاتنا من الداخل. فوالا بسم الله شوفوا كيما راكم تشوفوا معايا يتقسموا فاسيلمون، تقسموا معنا بكل سهوله. فوالا شوفوا من الداخل كيفاش يجوا باينين باللي مشربين وما تقولوش كامل ناشفين. فوالا شوفوا كيفاش يجوا هايلين ما شاء الله بزاف خفاف تانيك. فوالا يتفتوا وحدهم كيما راكم تشوفوا معايا. الوغ جربوهم اكيد ماكوش رايح. الوغ هذه هي لا ريسيت تاعنا تاع اليوم. نتمنى ان شاء الله تجربوها وتنجحوا فيها. الا سيتوها ما تنساوش تشاركوني تطبيقاتكم في لو جروب تاعنا تاع الفيسبوك. راني رايحه نخلي لكم في لا بار دانفو لو لين تاع فيسبوك، لا باج تاع انستغرام، كلكوز انفورماسيون اللي حبي تكونتاكتا معايا. اون بليس رايحه نخلي لكم تانيك لي زانغريديون كامل في صندوق الوصف. الوغ ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد مع وصفه جديده. مع السلامه.